صباحك علي. صباح النور والعافية. وين رايح ابني؟ والله رايح ابيع الموتور. ليش؟ الموتور هذا حلو. ما ارتفع سعره بالسوق وش ابيعه وافتح لي مشروع صغير اقضيه بحالي. مم. الله يوفقك. ما تنسيش تقول إن شاء الله. ليش اقول ان شاء الله؟ عشان راح ابيعه الان. الموتور حقي مطلوب بالسوق، متاكد اني ايش ابيعه الان. الله يهديك. الله يهديك. الله مش حاجه يا حاج. سلامتك. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف انت يا غالي؟ الحمد لله. تبيع موتور؟ ايوه ايش ابيع موتور؟ كم شي فيه؟ 500,000. مالك يا 500,000؟ 500,000 غالي. والله انه حقه. ايش اللي حاصل لي بصير كيفه حالي وماشي؟ حسب بس انا داير انه شيء يعجبك اشتريه. لا عجبنا ان شاء الله. تعال انت قز جنبي نزول. سرقك او ايش؟ ما انا سرقك. وكال. والله بس الله سليم. الموتور والله انه انسرق انه الموتور. يا ما عملت يا ابني اشرف؟ بيت الموتور. ان شاء الله سرحت للسوق. ان شاء الله واحد قرب حق الموتور. ان شاء الله انتظرته كثير. ان شاء الله شروح البيت. سني. ايش حصل؟ كلمنا. بيت انا قلت ان شاء الله اما اروح ابي حق الموتور. شوف يا شرف يا ابني، مش كلمة إن شاء الله الذي تحدد نجاحنا أو فشلنا. الله وحده الذي يقرر إن احنا ننجح أو نفشل. وإذا حصل لك شيء زي كذا هذا لأن الله يشتي يحصل كذا. ولما تقول إن شاء الله إن احنا نثبت لله شيء واحد فقط. احنا نثبت لله إن البني آدم قادر يحقق الفلاح بنفسه. لما نقول إن شاء الله ضروري بنفس الوقت نكون مقتنعين تماما بأن نحن ما نعرفش نحقق الفلاح بأنفسنا. نحن نترك الأمر لله ونترك النتيجة لله، ونثبت لله أن نحن فاهمين حكمته وإرادته، التوفيق والخذلان بيده. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا ان شاء الله. نحن نشتري تروح البيت ان شاء الله. إن شاء الله. ولا تقولن لشيء